الله وبركاته. معاكم حماده. النهارده هركب في اوبل استرا هنركب كاسة شاشه وسماعتين قدام وسماعتين ورا. سماعتين اهم 650 سيتي ساوند. طبعا هو الراجل جايبهم، انا ما قلتلوش يجيب ده، طبعا انا ما بركبش الكلام ده. والكاسة ده اسمه رحمتك. هم هنركبهم، هو الراجل جابهم وخلاص. وكاميرا اهي، ادي الكاميرا وسماعتين بيضاوي ورا. وده المكان كان فيه هنا درج، حشنا الدرج وحشنا كاسة القديم، وادي مربع اهو. هنركب هنا الكاسيت المربع ده مع الكاميرا مع سماعتين مدورين 16 مع سماعتين بيضاوي ورا. وادي السماعتين البيضاوي 600 واط RMS 12 واط. بس طبعا ده صيني بقى، انت عارفين الصيني اي كلام في اي كلام، يكتب لك على الكرتون حاجه ويبقى جوه حاجه تانية. ادي السماعات اهي. انا بصراحه مش عارف ايه نوعهم بايه. اهو النوع اهو. هو الجمبل اكتشفت ان اسمها المهندس اهي. ايه المهندس بيضاوي. اركبهم هنا في المكان ده لان هي فيها بيضاوي، تحت اهي. ادي واحده هنا بيضاوي وادي واحده بيضاوي. هنروح مركبين دول مكان دول. خلاص اركبهم. نبتدي بقى نركب الكاسيت والسماعات اللي قدام، بعد كده نخش على الكاميرا ومع السماعتين اللي ورا. يا مسهل. هنا مسمار، وهنا كان في واحد اهو، وادي مسمار تاني اهو. في مسمار هنا وفي مسمار تحت. هنفك الفبرايه اهي طلعت معانا. تمام. لا اهو يا باشا. مكان الباب اهو. ادي مكان السماعه وادي السلك. تمام. وادي السماعتين هنطلعهم اهم. نطلع السماعتين. ادي السماعه طبعا كله صيني في صيني. سيت ساوند اهو. ادي السماعة يعني يا دوبك هتيجي هنا. وادي السماعة التانية. طبعا الوش ما بيركبش، وادي السماعة التانية سيت ساوند 650 واط. اي حاجة في اي كلام. هو جاي معاها ضمان كمان يا ولا. والله اعرف ان طالما معاها ضمان يبقى السماعة كويس. نشوف الدنيا ماشية ازاي. فين وشك من ظهرك انت؟ كده كلام وكده كلام. يبقى ده بالتاني كده. تمام بالتاني كده اهو. ما علينا. ادي السماعتين اهم. وهنركب هنا. نركب واحدة كده ونشوف الدنيا ماشية ازاي. هي المفروض طالما اللي لها ضمان يبقى صوتها كويس. نركب ونرجع تاني. كده السماعة ركبت اهي. صوتها مش وحش، شغالة يعني مش وحشة. تمام. والكاسيت اهو. نقفل الباب ده عشان نشوف هتخبط في الازاز من ورا ولا لا. لو هتخبط نجيب العلاقة اللي احنا ركبناها قبل كده في العربيات دول. تمام. نقفل الباب ده ونرجع نكمل في الباب التاني، الباب اللي هناك. السماعتين اللي راكبين ورا في الاوبل استرا. طبعا الزمن كلهم. هذه السماعة التانية وهذه السماعة دي.
هنفك ونركب السماعتين البيضاء والجداد. ادي سماعة وادي سماعة. نفك كده مسمار. كده السماعة طلعت معانا. نخش على التانية. السماعة التانية اهي. هذا مسموع احنا فكينا اللي هناك. التانية هذا واحد. اثنين. ثلاثة. ربعة اهو. كده السماعة طلعت. انت خبطة من تحت كده تطلع معاك. نخش من السوكت ونجيب السماعتين التانيين ونركبهم مكانهم. فكينا السماعة لقينا فيها ازاز اهو. المفروض الرق ده يجي معايا ينزل لتحت معايا، لكن مفيش خالص ماشي. والسماعة التانية نفس الكلام اهو. بص فيها ازاز. هنفك طلع السماعتين دول نركبهم بدل دول. السماعتين مثلا هي اي نوع ارحم اللي كانت فيها. اي نوع ارحم اللي كانت فيها. السماعة اسمها المهندس تنول. تنول من تحت المهندس. طبعا صيني. عامة ارحم اللي فيها. نجرب كده واحدة. طبعا دي بيضاء على ابوها. محتاجة حاجة بسيطة بس توسيع. نظبطها ونظبط التانية ونرجع تاني. بعد معاناة مع المكان، كان المكان أضيق من السماعتين. الحمد لله ركبنا اهو الاثنين اهو زي بتاعها بالظبط. تمام اهو. يدوبك وصلنا حتة بسيطة كده ورجعت. وهنا نفس الكلام حتة بس انا نركب الستاند بتاعها. ركبنا الستاند اهو مكانه، بس هنسيب الضرية مفتوحة لغاية ما نركب الكاميرا، عشان كده كده هنشد الوصلة. تمام يا مسهل. نركب الكاميرا دي. تمام. وادي الوصلات. دي كاميرا اسمها كاميرا لاتش. كاميرا لاتش هنركب دي تحت. ركبها هنا في المكان ده. نركب ونرجع تاني. في بيبان فرغنا السماعة زي ما انتم شايفين اهو. دي التفريغة. دي التفريغة. وادي الفبرية وادي السماعة. هنركبها هنا كده. لازم العلاية دي. هنركب دي والكاسيت اهو. وادي الكاميرا.
الكاميرا اهي، في عربية ورانا اهو، هوبترا كده. مش قاعد غير ايه، نقفل الباب ده وخلاص. يا مسهل كده. احنا ركبنا السماعات والكاسيت اهو، ركب مع السماعتين، البابين اتقفلت، وادي الستاند ورا ركب اهو، كأن مفيش حاجة حصلت مع الكاميرا، وادي الكاميرا اهو. بس طبعا احنا راجعين في الحيطة فمش هتجيب حاجة. احنا راشقين في الحيطة، راشق اهو. فايه قعد كده الصوت بس نجربه خلاص. العربية دي ما كانش فيها صوت خالص يا جماعة وما جت، وكان فيها كاسة عدد صغير، والحمد لله ظبطنا الأداء. 3 ساعات شغل. وده الصوت بعد التركيب اهو. هو ناقص كده فريم، انا هحاول اظبطه له الفريم ده. العربية دي الحاجات بتاعتها ناقصة في الفريم، مش لاقيينه، فهنجيب الفريم ان شاء الله. وكده تسلم ايدك يا حاج حماده. استاذ احمد يسري معانا، والله يبارك لك. حبيبي محمد يوسف. استاذ محمد يسري، حبيبي يا حماده. مبروك عليك يا باشا. انا معاكم حماده. ركب لنا كمان كاميرا ورا اهي. الكاميرا اهي، ادي الكاميرا. مركب لنا كاميرا ورا، مركب لنا سماعات. مبروك عليك. انا معاكم محمد.